طبعا هذول السباحين سباحين، يعني شنو السباحين؟ علاوي شنو هاي بالتلفزيون يطلعون؟ يعني يغوصون غواصه مو طبيعية. كان يعني واحد صدق يغوص تقريبا يغوص له 20 متر نفس واحد. ايه عادي علاوي، بس هذول تدريب وخبصه. عمي انا كان يدي الله يرحمه قبل الى غاص منا يطلع ب 500. اي يابا والله العظيم. ها؟ يغوص منا يطلع ب 500. اي يابا والله هاي الغواصين نفسه طويل. وغاص. غاص. زين ايش قد سرعته ويطلع ب 500 هاي الحكي؟ ثانيتين. ثانيتين ب 500؟ اي والله لا. ثانيتين يطلع ب السلام 500. عليكم. عجيب. كفا. ومرة من غايص اسبوع وين لاقينا؟ ومرة راح للهند يسوي رحاته. رحاته؟ اي راح يشلع رحاته بالهند. قبل ماكو هنا طبيب اسنان. السلام ورحمة الله. ها؟ ماكو طبيب اسنان هنا قبل. تقابلوا عليه 8 نفرات. واحد فتح حلقة هيش. واحد فتح حلقة هيش. ويابوا لهم هيب وشلعوهم. طلعت بقد الدرام رحاته رحة العقل. اي يابا. والله. قد الدرام. وظلت توي عشرة وين يشرد وين يشرد بروحه بالشارع. بالشارع. اي. لا بروحه بالشارع. 18 يوم يلا طلع. وين طلع؟ طلع ذب هو من الهند. ايه؟ طلع يمكن استغفر الله ربي بحدود تركيا. بالبحر غواصه. اي والله. ها؟ حتى طلع جامد. ايش مسوي؟ ها؟ اي يابا والله. بس هو كان قوي علاوي. انا حتى ابوي يسولف عليه والله، يقول والله. قبل حنش يشيل شي سطحين منه وشي سطحين منه. ولك شنو شي سطحين منه؟ قول طن منه وطن منه. اي يعني شي قصده سطحين. طنين. طنين يشيل. الباخرة هيك انفرضها. شلون الباخرة؟ هنا مو شلهة الباخرة محملة 800,000 ما ادري ايش قد هنا. اي 800,000 طن هنا. قالها هيك بجتافه مشت. ايوه. شقت الشط ومشت. هاي الزلم. شال زلم هسه. زرع ابوي. والله يطلع ابو صي يضرط. لا اسوء. وشنو لا ترى يتوصل؟ يعني ما شنو؟